سلام تخطاتلتن كل سنة ميديا خمي قنيكم رحوس قنيات لدت اندابلكو نابتي حجي حيزيو مسعي زلوكو تقام تحستو خسقري سقاب موداتا سقنيلكم انت دقا سامعكم من الناس فيديو وديكم مون تقام زخونة تحستو خم ترخبلو رقص عنياي أبزو لما أوان بزحات قولعو أونلاين جيم كمزت صوتو مچم فلوت يو دقنا ناشط حواتنا كم اون دق بيتسبنا بزحات قلعوت بستفلالي ملكع بزتفلالي سبات استفلالي كبيد صقم يبصحوم الله كبيد حدقاون ابتم هصانات ينصلالولو ارغليኦም ون كساب ناب موت حدقا زبصحو بزحات يو وحدات يكونون از اونلاين جيم انتا يزغبر ويدم بخمي دالهم ازم قلعو زموتو ويدماني كمي ايو كبيد حدقا زنصلالوم كتبلو تقولو يخم اتو قداي كمزي ايو دقنا اونلاين جيم كتصاوت خلو ازينا كنستوعلو زغبانا حدا نجر الله السخان تا ايو اب اونلاين كتصاوتون كلوتهم قلعوت شوعته شدشته أربعته ويدما شوعتن سوسان أربعتن زبهالو حدا جروب قالو ازوم جروب زيهم نتوم دقنا عبيت خنسوم كم هصانات كوينوم يما بتجمسوم زتصاوتو شعو صبق ابتم دقنا سغاب صبق زخونه امنت زرخبو صبق زخونه محزنت يفطرو صبق زخونه محزنت فطيروم دما بتوم دقنا بوي دما بتوم هصانات كم زامنو يم زغبرو انون كمناتك عينت هوبي لني انون كمناتك عينت انترست لني وي كمزي دي خات فوتو انون كمزي اتفوتو انت اخات فوتو يلوم يحطوهم يم مجمريا انت اخات فوتو كميت تصاوت قال بلا اندابلو تمنغو يعللوهم يم ازوم قولعت دما بب قروب سلا زلاليوم زلو ناتوم زخونه زفوتوو وي زغبروو وي ابغزኦም زغبر وي مسابኦም زلوዎም زخون عينت فقري يخون بأسي يخون ابغزኦም زلوم سديኦም يخون اببؤمنا بديኦምን امنغو زلو غداي يخون زفوتو خطاستم قلعت كنغروهم يخيل يوم ግን مجمرتا بطعمي اتم قلعت سغع زامنوهم بطعمي عدميኦም حدا خم زخونو خمኦም انون كندنات كعدم ايزلني كندخا كواي انون كم زعينت نابنت دقنا زفوتو عينت انسسا ندحراليو كم زعينت انسسا يدفوتو كم زعينت شوكولات يدفوتو اسخاون كم ناتي بايخا انتي تفوتو لهم مجمريا مسحاتتهم كل تناتهم نجر مسرغاغصو خم تناتهم كم زفوتو خوينهم كاي قربوهم وي دما كم تناتهم عدمه خم زلوهم كم تناتهم هوبي خم زلوهم كم تناتهم عينت حبر خدان يكون زخونه يكون زفوتو عينت مقور نجر كوتاس اتناتهم نجر برقيق اصنيعهم صبق غيرهم حاتيتهم محزنت مستفطروا ابتم قلعت صبق مستامنوا انت ايام زغبروا شعو وشطوم يم كمرمروا زجمروا زخونه ميستر كنغروهم يغبروا ناي سدرؤم يكون ناي حواتهم يكون ناي غزؤم يكون ناي ابؤم يكون كوتاس زخونه نجر كله نجر كم زنغروهم يغبروا مالتي دحارت محزنت كان معلتنا معلتي يقصل بتي جيم نمتصوات يلكا بزئتو منقدي كل جزء معلتاوي كقصل يخيل مالتيو حجيتهم قلعتنا كأنت أم زغبرو كندناتي عدمئيو مستا إلهم سلازا أمنو كله زغاطموم نجر زخونه نجر يمزعللوهم مالتيو أبت أونلاين ماچم ገጽ ማይርእይዎምን እዮም እንታይ ደኣ በቲ ኦንላይን ስለዝረኸቡ ዘለው ከንደናት ከዓድመ ስለዝበልዎም ከንደናት ዕድመ ኢሎም ሓሲቦም ከኣሶም ጽቡቕ ገይሮም يعللوهم مالتيو كاب محزنت يفطر متأممان يفطر مالتيو لازلو زي بايزوي اب وشت حصير اوان زخون ነገር ወን አይኮነን እቲ ዝገብርዎ محزنت ንውሕ ዝበለ ግዜ ይዝወስድ ክሳባ ጸቢቆም ዝኣምንዎም እዮም ዝጽበዩ ጓል እንድሕር ኮይና ኣነውን ጓል እዮም ዝብልዋ ወድ እንድሕር ኮይኑ ከ ኣነውን ወዲ ኢኸማኻ ክንደኻ ዕድመ ይዘለኒ እዮም ዝብልዎም دحار بدحريو مستر ناي غزኦም بزعባ ናይ ኣቦኦም بزعባ ናይ ኣዲኦም ዝፈልጥዎ ወያበድ ስድሮኦም ዝገብርዎም ወይ ዝሓርቅዎ ነገር ከም ዝገብረኒ ባባ ወይ ከም ዝገብረኒ ማማ ወይ ድማ ከም ዝኸውን ወይ ድማ ከም ዝእዩ
لو عند خمس بلعة كم زحارقة كم زخوينو إلهم بقى ولا أنا بيت تمرتهم دي ولا أنا جلدي أبي بيت تمرت خمس مهارو بعد من كم زخوينو محازوتهم كله زيتات يعللوهم بقى أصلا أي حتوهم يوم بقى أنون العلاب بيلهم أصلا كأدراما زخونا نجارات عند نجار أنا وانكستوت بحال محازلات ويدم أنا وانكستوت بحال محازلات ندابلو كم زأمنوا من داجبرو اتناتهم نجارجن ببقرب اتي information ويدم ما نتيم نايتهم قلعت نايتهم دكنا كله اتي قبلهم زلوا نجارات كله قبلهم يبزبزوهم مالتي نظام هتسانات أما ودعتا سكت راح تسأل كسداد اللي محازين دخي كم قال كوينا مالتي وي ود ندحر كوين عركين ديخا اسكت راح كوين كتسأل كسداد اللي ويدم ما سكي أبيت تمرت ندحر كوينو ويدم ما بزخونه بوتا ويا متصاوت بوتا ونخون خل اسكي كم زغيركا سداد اللي ويدم ماني أبغز أمون ندحر كوينا اسك خمس ندا قبركا سداد اللي يبلوهم مالتي زي كونه نجر نتم قلعت أب كبيد حادقة ويدما ناب كبيد انت عشان مزود قوم نجر مالت ويدما رأس خان داقو داقا خبلوهم يخلو ويدما بقى أنا نحرق كله خمس إسكبر حريق مشان لها اسك خمس جبر أنا رأس خمس جير كجبرو ويدما خمس تبحيو ويدما خمس جبرو ويون خمس جبرة ويدم مخم قتلا ويزخونا قطاس بقى كابو نساتهم كأنتي يوم تقبروا له أنا رأيي نزاد موزي خمس جير قتيليا ويدما نزي خمسي قتيليو ويدما خمس جير بخارة خمس جير يو صها بقى نحر حريقك خمس جبر ندابلو تفلالي نجارات نزوم قلعت السوم زي جبروا فليتم كومتات قال نجارات يسدلهم شعزهم قلعت دما سلازا أمنوهم بقى عركيكو خمس جبر يلقى ني هتانات سلاز خونكم اندا جبروا كاب ترحوم تسائل كام سداد كم أول لما حد قلعت كم زقود مقبار كم أخمو دحارة مودعتا اتناتهم زخونة كل information ويدما تروحهم ويدما كمو زخونة زي قباء نجر ويز تحابق نجر تنقل عد فلطوا أو اشتجازا له ولدهم زحب أو زشفن وزخونة نجر ندحر حاله خوينو نعوسي الكاسداد اللي يبلوه شال قطاس ولا نبون أبنا شقوت أنت اللي هو نبلونا أبنت ويون زخونة نجر قال كحباء زقباء نجر ناي ولدهم اتم قلعت فلطوا ابويكو خمسن كمسن غيرو حبي يقول له وياديكو خمسن كمسن غير حبي الله نحري لهم اسكسي الكاس دد اللي يبلوا كم زرخيب لهم انت ناي ماما نحري لهم اسكسي الكاس دد اللي يبلوا شعو ويوم قلعت كا سئيلهم يسدلهم مالتي كم تزبلكم طرح كون اندابلو مالتي وي طرحكي اما وداتا از كله زد اليوم زبله مس اكبو نتم قلعت حجي كاب زبل كاب بيلكا ولا سلد سريقكا دي ولا قالدي انت زي سديدكا ازي نعاي سديدكا اللي زلخا سئلي ويدما زي سديدكا اللي زلخا فيديو ازي بقى ناب اوريدي بيت مرتو ما بكم زخونه بعلمن كم زخون عرفتهم قال نغيرهم مالو قدموا كل انفورميشن اصنع مالو حج انت يبلوهم بقى اذن ندخا نبخا نبيت مرتخا نما مهرانكا كلهم كسدلومي ام ميدياون كوصوئ كواردكاي نسخه خمس ነገር ካኒ كله تسالكايو فيديو كله كوصوئ يبلوهم مالتيو حجتهم قلعت بزي بطعمي يጭنقو اندحر زي تسدلي كوينكا راسخا مقتالي حشكا راسخا قتل راسخا غداون يبلوهم لذي كمز እንዳገበሩ نزوم ህፃናት ንብዙሓት ህፃናት يጭنقو مالتيو بسيستم ناي جيم اتيوم عبيت خنسوم ويدما كمز تين ايجر دك 10 دك 10 منتون كونو اليوم كم خنسوم كن كمنا اشت قلعت كوينو يمنتهم دقنا دقربو سلازي ازيوم جروب يو شوعته 6 4 زبهارو جروب مالتيو اذا ناي سيطان سراحي بحفشا لازم خمس غيروم نهصاناتنا ناب تفلالي ጭንቀትን رئسهم ناب مقتالن رئسهم ناب مغداءن بفرهن برعدن كم زبهررو ليتي كم زفرهو እናገበሩ እዚ ቪዲዮ እዚ ከዘርጋ ሓልካ ከም ዚለን ስድራኻ خنገሪ ከም ዝገረ ንቤት ትምህርትኻ خنገሪ እንዳበሉ ንደቅና የጨንቁዎም እዚ ጥራሕ አይኮነን ርእሶም ዝቆተሉም ብዙሓት ቆልዑት እዮም ተጨኒቆም ማለት እዩ ተፈላለየ ነገራት ርእሶም ከም ዝጎድኡ ይሕብርዎም ማለት እዩ ከም ዝስተ ከም ዝብላዕ እንዳበሉ ስለዚ እዚ ነገር እዚ نحنا ولدي
برقيق بدقيق كنصنعو زغبأنا ነገር እዩ ደቅና ኦንላይን ጌም ክጻወቱን ከለው ኣብ ቴሌፎን ምስመን እዮም ዝጻወቱ ዘለው እንታይ እዮም ዝገብሩ ዘለው ቀጻሊ ምክትታል ከድልየና እዩ ጓል ይኹን ወዲ ውላድና ክጻወቱን ከሎ ኣበይ ቦታ እንታይ ይገብራሉ እንታይ ይጽሕፋሉ እንታይ ይዝኸውን ዘሎ ኩሉ ከነስተውዕለሎም ይግባእ እዚ ጥራሕ እውን ኣይኮነን ሕቶ እውን ክንሓቶም ይግባእ ዘጨንቆም ነገር እንተሎ እንታይ ኮይንካ ከምዚ ዶ ጥራሕካ ወይ ከምዚ ተሳኤልካ ስደደልና ወይ ድማ ገለ ዝበሉካ ሰባት ደለው እዮም ዝወደይ ንገረኒ ዛጓለይ ንገረኒ ወይ ድማ እንታይ ሰማዕክዮ ነገር ኣሎ ወይ ድማ እንታይ ዝኾነ ነገር ኣሎ ደቅና ቁርብ ዝን ኢሎም እንድሕር ኢና ወይ ዝኾነ ነገር እንድሕር ኣሎ ቀስ ኣቢልና ከነዘራርቦም ይግባእ እምበር መን ተጻሓሓፍ ኢልካ መን ደውል ኢልካ መን ተዛረብ ኢልካ መን ሰኣል ኢልካ ገለገለ ኢልኩም ኣይተጨንቁዎም ካብ መጀመርታ ኣይተሰንብድዎም ቀስ ኢልኩም በቃ ኣይ ዝኾነ ነገር ከምኡ ነገር ዘየለ እንድሕር ኮይኑ ኖኖ ከምኡ ነገር ኣያጋጠመንን እንድሕር ኢሎምኩም እሞ እንድሕር ኣሚምኩሞም በቃ ድሕር ሕጂ ዝወደይ ከምዚ ዓይነት ሰባት ስለዘለው ከምዚ ዝገብሩ ስለዘለው ዛጓለይ ከምዚ ዓይነት ሰባት ስለዘለው ኣብቲ ክትጻወትን ከለኻ ጌም ኦንላይን ከምዚ እንድሕር ኢሎምኻ ከምዚ ኣገርካ ተሳኤልካ ከይትሰድድ ናይ ስድራኻ ከምዚ ዓይነት ነገር ከይትገብር ቪድዮ ነገር ናትካ ነገር ከይትስእል ወይ ናትካ ነገር ዝኾነ ነገር ናይ ገዛና ናትካ ዝኾነ ነገር ኣይትንገር ንዝኾነ ሰብ ዝወደይ ዛጓለይ ኢልና ክንምዕዶም ክነግርሖም ይግባአና ደቅና ሓደዚ ካልኣይ ነገር ድማ ከምኡ ዝተጨነቁ እንድሕር ኮይኖም ከዓ ከይ ተቋይቕና ብዘይ ቆይቂ ቀስ ኣቢልና ደቅና ኣህዲእና ዘጋጠመ ነገር እንድሕር ሃልዩ ከዓ ኣጆኻ ዝወደይ ከምዝን ክንገብሮ ኢና ወላ ሓንቲ ይገብርን እዩ ሓንቲ ይገብሩኻን እዮም ኣጆኻ ዝወደይ ሓስዮም እዮም ከምዚ ክንገብር ኢና ኢልካ ባዕልኻ ደቅኻ ምርግጋእ ይሓይሽ እየ ክብል ደሌ እዚ ናይ ብሓቂ ኣነ ሓደ ርእሱ ዝቐተለ ቆልዓ ስለ ዝፈልጥ እየ ሓንቲ ኢትዮጵያዊት ሓፍትና ክትዛረብ ስለ ዝሰማዕክዋ እየ ሓደ ቆልዓ ከምኡ ገይሩ ርእሱ ከም ዝቐትል ስለ ዝገበርዎ እሱም ጥራሕ ኣይኮኑ ንሕና ናይ ሓደ ሰሚዕና ክንከውን ንኽእል ገሊኹም ከዓ ናይ ክልተ ናይ ሰለስተ እውን ሰሚዕኩም ክትኮኑ ትኽእሉ ስለዚ እዚ ከምዚ ዓይነት ነገራት ይገፍሕን ይበዝሕን ስለ ዘሎ ክንጥንቀቕ ኢለ እየ ነዚ ነገር እዚ ክብለኩም መፅየ ስለዚ ኣብ ደቅና ንስራሕ እዚ ዘበነ ምዕባለ ጥቕሚ ኣለዎ ጉድኣት ከዓ ኣለዎ ባዕልና እንድሕር ተጠንቂቕናን ብጥበብን ዘይተጠቂምናሉ ማለት እየ ስለዚ ናይ ሎሚ ትሕዝቶይ እዚ እየ ክብለኩም ደልየ ኣብ ደቅና ንስራሕ ደቅና ንከታተል ምስ መን ይፀሓሓፉ እንታይ ይገብሩ ኣብዘይ ዕድሚኦም ኣብዘይ ጭንቀቶምን ኣብዘይ ሓደግኦምን ከይወድቁ ክንጥንቀቕ ክብል እየ ደልየ ጠቒምኩም ክኸውን ተስፋ ገብር ሼር ላይክ ሰብስክራይብ እንዳገበርኩም ነዚ ሚድያ ክትዕብይዎ ከዓ ብትሕትና ይሓትት ክሳብ ኣብ ዝቕፅል ቪድዮ ንራኸብ ሰላም ቀነ